من باريس الصغيرة سيدي بالعباس، ومن حي سيدي ياسين العريق تبعث الإذاعة الجزائرية من سيدي بالعباس بصوتها. أين يقع مبناها الذي كان خلال الحقبة الاستعمارية مقراً لمحطة القطار تم بناؤه سنة 1874. رأت إذاعة سيدي بالعباس النور سنة 2004، وتحديداً في 17 فبراير، بعد أن دعت الضرورة إلى خلق إعلام جواري بالمنطقة يهتم ويتفاعل مع انشغالات المواطنين اليومية في مختلف مجالات التنمية والحياة الاجتماعية، وأيضاً من أجل مسايرة برامج الدولة الساعية إلى تطوير قطاع السمعي البصري. إن انطلاق بث هذا الصرح الإعلامي لم يكن عادياً بالنسبة لسكان ولاية سيدي بالعباس، أين أصبح بإمكانهم متابعة الأخبار المحلية اليومية من مختلف ربوع الولاية، والمشاركة والتفاعل مع شبكة البرامج المتنوعة التي تقدمها المحطة، والتي تفوق 30 برنامج وفقرة إذاعية أسبوعياً، وبحجم ساعي يصل إلى 13 ساعة من البث اليومي المتواصل على الموجة الإذاعية 99.2 FM. هذا العدد من برنامجكم التاريخي حتى لا ننسى مباشرة عبر أمواج الإذاعة الجزائرية من سيدي بالعباس. هذه تحياتي وتحيات آسيا على العارضة التقنية، نلتقي بألف خير. تضم إذاعة سيدي بالعباس فريق عمل متكامل يشمل 43 عنصر من صحفيين ومراسلين، منشطين ومخرجين، تقنيين وغيرهم من المنتجين والإداريين، كلهم موزعين على 4 أقسام: قسم الأخبار أو التحرير، قسم الإنتاج والبرمجة، القسم التقني، والجناح الإداري. المؤكد أن الإذاعة مجهزة بوسائل إرسال حديثة واستوديوهين رقميين، أحدهما للإنتاج والآخر للبث المباشر. فاستوديو الإنتاج المكون من بلاطو وغرفة للمراقبة والتحكم هو فضاء مجهز بمعدات رقمية من أجل تسجيل الحصص والفقرات الإذاعية المعدة من قبل قسم الأخبار وقسم الإنتاج والبرمجة، هذا الأخير الذي يسهر على التلبيس الفني للمادة الإعلامية المنتجة ليتم في الأخير إيصالها كاملة ومركبة. قسم الإنتاج والبرمجة هو فرع من الفروع الموجودة في إذاعة سيدي بالعباس، وفيها قسمين، يعني هذا القسم يتكون من قسمين: قسم المخرجين وقسم المنشطين. طبعا هنا في هذا القسم نقوم بإعداد البرامج، إعداد الشبكات البرامجية اللي نحن نعرفوا أنها تتغير حسب كل المناسبات وحسب المواسم، إعداد البرامج، كذلك استضافة الضيوف، التخطيط للبرنامج، التخطيط المنشط مع المخرج، يعني يحطوا له البلان تاعهم تاع اعداد الحصه، اختيار الاغاني، التركيب، كل ما فيه مونتاج، كل ما فيه يعني حاجات اللي تكون صالحه للبث في الفترات تاع البث. قسم الانتاج والبرمجه طبعا المنشطين فيه يقوموا باعداد ورقه الطريق. ورقه الطريق هذه تمر على البرمجه اولا، على البروغراماسيون، فيها إعداد الورقة اللي يمشي بها المنشط والمخرج خلال اليوم كله. وكاين كذلك تنسيق مع المخرج اللي يكون هو القائد يعني تاع البث، يكون مخرج الفترة قائد البث، يكون التنسيق هذا ما بين المنشط وما بين المخرج في إعداد البرامج، في التداول أو الومضات اللي عندها. كذلك المهام تاع قسم الإنتاج والبرمجة أنه كل مناسبة لازم يتواظب معها، لازم يحييها، لازم يقوم بإنتاج برامج تكون مواتية مع المناسبة هذه.
الومضات هذه تكون ومضات إما إشهارية أو ومضات إشهارية للمحطة، وكل هذا طبعا بتنسيق الجهود اللي لازم تكون في العمل الإذاعي. أما عن استوديو البث المكون من طاقم عمل يضم المخرج والمنشط والصحفي والتقني، مهمته بث البرامج اليومية التي تقدمها الإذاعة وفق ورقة طريق معدة من قبل قسم الإنتاج والبرمجة. كما يقوم هذا الاستوديو بالنقل المباشر للأخبار والمباريات وأهم التظاهرات ومختلف البرامج التفاعلية بإشراك الجمهور. Une pâte malléable, c'est-à-dire تجبديها dans tous les sens. Et là, on peut l'utiliser. يعتبر قسم الأخبار بصحفييه ومراسليه همزة وصل ما بين المواطن والمسؤول، من خلال السهر على إيصال اهتمامات وانشغالات المواطنين إلى المسؤولين ونقل جديد البرامج التنموية إلى المواطن. قسم الأخبار بصفتي المشرف عليه يتكون من مجموعة من الصحفيين الذين يعملون بالتداول وفق نظام يومي أو أسبوعي. هذا العمل يكون في بعض الأحيان داخل المحطة، داخل مقر الإذاعة، وأحيانا خارج الإذاعة في إطار التغطيات والريبورتاجات اليومية لمختلف التظاهرات والأحداث التي تشهدها ولاية سيدي بلعباس. إلى جانب هناك فريق آخر من المراسلين الصحفيين عبر الدوائر الكبرى لولاية سيدي بلعباس، على سبيل المثال مرحوم بن باديس، سفيزف، تلاق إلى غير ذلك. في قسم الأخبار هنا تجتمع هيئة التحرير، الصحفيين كل ومهامه، تجتمع هيئة التحرير، نتفق في الفترة المسائية على مجمل المواضيع اللي راح تبث للمستمع الكريم في المواعيد الإخبارية في الغد. المواضيع تكون بناء على ما هو آني في البلدية الأم لسيدي بلعباس وما جاورها، بناء على دعوات توجه من قبل مختلف الهيئات، جمعيات، مديريات وما شابه. تكون خطة عمل مبدئية أولية نجتمع فيما بعد. في الغد صباحا يكون أول موعد إخباري اللي هو شريط الأخبار فلاش دانفورماسيون، نطلع المواطن الكريم على مجمل ما سيتعرف عليه في المواعيد الإخبارية. ومن ثم تجتمع هيئة التحرير مرة أخرى، كل ومهامه. الصحفي المكلف بإعداد الأخبار تحريرا وتقديما. نستقبل مراسلات كما راكم تسمعوا الآن الهاتف، مراسلات المراسلين الصحفيين على مستوى مختلف الدوائر. نتفق أيضا على يعني قائمة الروبورتاجات اللي يكلف بها المكلف بإعداد وتقديم الروبورتاجات، ينطلق إلى الميدان الصحفي ويباشر بقية الصحفيين إما في إعداد وتقديم الأخبار، إما في إعداد الحصص التفاعلية الإخبارية الاجتماعية وما شابه. نبقاو في اتصال دائما مع الصحفي اللي راه في الميدان، ودائما يعني الوقت عامل الزمن مهم جدا في هيئة التحرير. نلتزم دائما بإعداد تقديم المواعيد الإخبارية في وقتها اللازم، أيضا بجلب المادة الإخبارية في وقتها اللازم باش تكون في آخر المطاف عند في نشرة المنتصف، منتصف النهار، كل الأمور مضبوطة. نقوم بالمونتاج يعني اللي هو التركيب، وهكذا العمل يومي مستمر. هذا ناهيك عن أحيانا الروبورتاجات والتغطيات اللي تكون يعني فجائية، مهيئين نحن الصحفيين لإعدادها وإنجازها في أي وقت، خدمة دائما للمواطن الكريم، وفي إطار يعني تقديم المعلومة في حينها ووقتها. هذا هو حق المواطن في الإعلام. ومن أجل إيصال مادة إعلامية واضحة ومتوازنة، يسهر الفريق التقني المكون من مهندسين وتقنيين على ضمان المراقبة والمتابعة عن طريق التحكم في مختلف الأجهزة التقنية
المربوطة بأجهزة الإرسال التابعة لمؤسسة البث الإذاعي والتلفزي. المصلحة التقنية هي حلقة وصل بين السيرفيس، هي اللي تربط بين منشطين، مخرجين، صحفيين، لي برودكتور. المهام نتاعها عندنا البث هو سكون ابل لي بي ا دي، سي لو ديريكت. في الديريكت عندنا استوديو اي ريجي. هاد لا ريجي فيها لي زيميسيون، فيها الاغاني، يفوتوا ويمشوا لا ليزون تاع التي دي ا. لا تي دي ا هي اللي مسؤولة عن نقل الامواج تاعنا للمستمعين. عندنا يعني 3 طرق لنقل الامواج عن تاع التي دي ا. زائد التي دي ا مسؤولة على لي زون، الاماكن التي ما يوصلش البث تاعنا، خاصة في الجنوب تاع الولاية مرحوم راس الماء. لهذا التي دي ا دارت اجهزة تقوية، يعني درك حاليا اونكوفر 99 من تراب البلاد. وهكذا يصل أثير إذاعة سيدي بالعباس إلى كامل تراب الولاية وإلى عدة ولايات مجاورة عن طريق أجهزة الإرسال الرقمية أو عن طريق الساتل، وعلى الإنترنت أيضا عبر الموقع الإلكتروني راديو أسبيا. إذاعة سيدي بالعباس، الاحتراف يده هي الأساس. الطابق العلوي بمقر إذاعة سيدي بالعباس مخصص كجناح إداري متكون من مكتب المدير والأمانة ومكتب المالية، إلى جانب مكتب الموارد البشرية والإشهار. إذاعة سيدي بالعباس في خدمتكم من أجل إشهارتكم وإعلاناتكم والترويج لخدماتكم وبأسعار مدروسة. لمزيد من المعلومات اتصلوا بنا عبر الأرقام الهاتفية التالية: 048 55 85 01، أو اتصلوا بنا عبر الموقع الإلكتروني www.radiosbiyat.com. إذاعة سيدي بالعباس، الإشهار الأمثل.